بسم الله الرحمن الرحيم. أخواني وأخواتي الحضور الكريم، نحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم حضورنا الكريم في هذه الأمسية الشعرية الخليجية الثانية التي ينظمها مركز عبد الرحمن كانو الثقافي بالتعاون مع علياء حسن، والتي فيها كوكبة من نجوم الشعر الشعبي من مملكة البحرين والمملكة العربية السعودية وسلطنة عمان. حضورنا الأعزاء، في هذا الصرح الثقافي الذي طالما احتضن العديد من النجوم وسخر منصته للمبدعين، وكان ولا زال حلقة وصل بين المثقفين والأدباء والشعراء وبين جمهورهم ومحبيهم، نطل الليلة عليكم بأربعة فرسان من ساحة الأدب والشعر الشعبي، لكل منهم شخصيته وخامته الشعرية التي تميزه عن غيره من الشعراء. ونبدأها بشاعر وإعلامي حاصل على بكالوريوس في الآداب بقسم الإعلام، عمل في الكثير من المجالات الإعلامية كمحرر وكاتب عمود ومشرف على صفحات في العديد من الصحف والمجلات العمانية، وهو محرر ومؤسس في صحيفة الرؤية الاقتصادية وفي مجلة وهج وجريدة عمان وغيرها، كما شارك منظم متخصص في اللجان الإعلامية في العديد من الفعاليات المحلية والخارجية مثل مهرجان مسقط والملتقى الأدبي والمؤتمر الإقليمي بالدوحة وملتقى الإبداع الإعلامي وغيره. استطاع تحقيق ما لا يسعنا ذكره من إنجازات ومراكز أولى كثيرة في مجال الأدب والثقافة، مثل المركز الأول في المسابقة الثقافية لشباب دول مجلس التعاون، المركز الأول في مهرجان مجلس الشعر الشعبي، والمركز الأول في مهرجان الخليل الأدبي. رحبوا معي بالشاعر العماني المتألق علي الأنصاري. مساء الخير. بداية أنا سعيد جدا بتواجدي في البحرين اليوم، والكلام اللي قاله الأستاذ مشكور، يعني كبير وايد علي. تستحق أكثر، ترى اختصرت، حاول تختصر قدر الإمكان. سعيد جدا بتواجدي اليوم في مركز عبد الرحمن كانو، وأنا أشبه هذا المركز بالمركز الموجود عندنا في عمان، نادي الثقافي. لذلك أتمنى أن القصائد اللي اخترتها تتناسب مع الناس الموجودة هنا. النص الأول: مجاز لدمدمات الحلاج عند الخشبة. أنا ظل السماء في الأرض وإحساس النبي بالله، أنا ما تعجز الأفواه عن ذكري إذا في لحظة تجلي هم بين النافلة والفرض، كلي وانكشف للناس في صدر الفضا أمري، أنا العارف تنظى العارجين المنتهي الغايات عند آخر حدود الآه، وأنا مدري ولكني نذرت العمر لجلنا الحقيقة تبين، على خيط رفيع مشيت مشواري دليل القلب بين الزندقة والدين، إذا استفتيت ما خيبت أسفاري، بلادي ما انتهت في حيز التلقين، بلادي تبتدي حيث ارمي افكاري وشكل من عصاره صحوها خصين، افتتبه حصل غافل عن اذكاري، وردد لين اترنح على ضلالي من اللا وعد، لا واجد سوى الواحد، اشوفه في جوهر الاشياء وترامى في صفائي ومروتي بلا هروله ولا سعي، وانزع من صفاتي باقي الاسماء واصرخ للثماله مع أناي وصوتنا واحد، أنا العابد أنا الباعد أنا الغايب أنا الشاهد أنا الراغب أنا الزاهد، أنا أكثر من جمع في سيرته ضدين، صراطي يجهلون الجنة الناري، يقيني شكهم في ذروة التخمين وشكي هو يقيني العاقبة الداري، غني في مسلكي وفي عيونهم مسكين، غني في مسلكي وفي عيونهم مسكين، وإذا على الفقر
فر من مسكني فاري تعايوبي يبيعون التهام المين ونادوا ما لقول احكامهم شاري ونادوا مره ومرتين واكثر لين صمت اذن كل جدار في الاقطار من اسمي وتكوم من صداهم خوف اهدى المقتدر بالله العاجز يحل بلواه شرعيه تسن سيفي ولا بلا ذنب قالوا كذب ذنبك قلت ان الحق حق وكنت باسرارك مجاهر ما بكيفي حيلة العاشق تبرت من يديني انغدى المعشوق في نجواي ظاهر وارتويت بعين قلبي من السنا وفشيت لحظة ما انتشيت بكل ما اخفيت فيني بينه وبيني انا وفاح الهيام الابعد من الطيش وحدود الكلام وحللوا دمي كذا لان العشق قرمي وساقوني لحتفي محتفي عادي تضق في داخل البسمة ونادي يا مريديني مبيديني على التأبين تخالفت توافقت أنا عاري غلبني الوجد واستمسكت بالسكين وقبلي منقطع إيده بلا داري تعالوا واسكبوا حرفي على قلبين تشوفون اشتعال الشوق فشعاري وذروني رماد ملتقى النهرين لعل الريح بعدي تاخذ بثاري. صح الله لسانك كفيت وفيت وثاني فرسان هذه الأمسية الشعرية الحميمية هو من مواليد المدينة المنورة كتب الشعر مطلع الألفين وبدأ بنشر أول قصيدة في عام 2005 في مجلة حياة الناس نشر بعدها في العديد من الصحف والمجلات المحلية والخليجية وأحيى العديد من الأمسيات المحلية أيضا شاهدنا في العديد من البرامج التلفزيونية والإذاعية التي تهتم بالشعر النبطي مثل برنامج تفاصيل على قناة الراي وبرنامج نبض أحاسيس الإذاعي على إذاعة البحرين وهو أحد الشعراء المشاركين في النسخة الخامسة من شاعر المليون أما على الصعيد الصحفي فهو كاتب مقال في جريدة الشرق سابقا وعمل في الإعداد لبعض المجلات المحلية والخليجية أيضا ويعمل حاليا في الإعداد لصفحة الشعر في جريدة المدينة حضورنا الكريم رحبوا معي جميعا بالشاعر السعودي المتميز عاطف الحربي مساكم الله بالخير شاكر لكم حسن الاستضافة وأنا سعيد جدا في تواجدي الليلة في البحرين العزيز علينا في وسط مجموعة من الشعراء الرائعين والأصدقاء حقيقة قائمة الشكر تطول عندي لكن أنا أشكر الشاعر فيصل السعود وأحمد صاحبكم للتو واصلين من الرياض لكني أشوفهم أيضاً الأصدقاء اللي جوا معي من الخبر محمد الشهر الشاعر الجميل فارس الدوي وصديق الرائع بندر الحربي نعم عليكم زود الأمان نحاول أن نقدم لكم شعر يستحق بما أن أخوي علي فتح الباب هذه قصيدة من آخر ما كتبت وهي ما هي بعيدة عن الجو اللي كتب فيه علي تقول في خبر والشمس فيك ابتسم الزرقاء تصلي في خلل والشمس فيك ابتسم الزرقاء تصلي لا أثر الإنسان لا ظل ظليل ولا سحابة غير أنا وارض غدا فيها البصر وامتد ظلي واسئله ترعى وقطعان من الذكرى تشابه أتهجى في كتاب الكون ترحالي وحلي جل من قدر ومن سطر ومن صور كتابه واتبع الحكمة ورا شيء بغيت وما حصل لي عسالي من يدين العارفة حظ وإجابة تمشي الساعة على صابع عقاربها ونلي منتظر تحدن
ولا حنيت لحد في غيابه كانها وحشة أجل ليها أشعر بعض التسلي وكانها فسحة أجل ليه أشعر في بعض المهابة كن روحي من على حبل من العرش متدلي تلعب وترقى وأنا ممسوس من ريح الصبابة كن روحي من على حبل من العرش متدلي تلعب وترقى وأنا ممسوس من ريح الصبابة غارق فيما وراء هذا الغموض من التجلي وبلذيذ الخوف من سر ومن أسباب الغرابة زاهد فالناس ما هو من ترف ولا تغلي زاهد فالناس ما هو من ترف ولا تغلي وبحياة ما لقى الشاعر بهغلى من شبابه شدني كيف أملك القدرة على هذا التخلي واملك الدنيا وأنا بالكاد من يملك ثيابه شدني كيف أملك القدرة على هذا التخلي واملك الدنيا وأنا بالكاد من يملك ثيابه أبتهل وانشد تسابيحي نشيدا مسفهلي لا إله إلا هو اللي لا رضى كذا الرجابة لا مكان ولا زمان ولا أحد غيري وأنا اللي في حنايا لحظة يفتح لها الرحمن بابه والله إن اللي عطانيها وأنا جالس محلي قادر إنه يعطي الجنة قبل ياخذ حسابي. صح الله سامك. حضور الكريم فارسنا الثالث في هذه الأمسية الشعرية هو شاعر وإعلامي في نفس الوقت، يعتبر أحد نجوم شاعر المليون في الموسم السادس وعضو مجلس إدارة جمعية الشعر الشعبي، مدير الفعاليات والأنشطة بجمعية الشعر الشعبي سابقا، ومعد ومنسق برنامجي نبض أحاسيس وبوح ونغم على إذاعة البحرين. عمل في المجال الصحفي في أكثر من مطبوعة محلية وخليجية منها مجلة وجود الإماراتية ومجلة وضوح الكويتية. له مشاركات إعلامية وشعرية واسعة في الكثير من المحافل والمهرجانات الشعرية. شارك في العديد من الأمسيات والأسبوعات على الصعيد المحلي والخليجي. شارك في 30 أمسية وأسبوعة محلية وخليجية. أهمها أسبوعة نسائم الشعر وأسبوعة بصوتك تقدر. وأيضا شارك في مهرجان الشارقة السابعة للشعر الشعبي. رحبوا معي بالشاعر البحريني المتفرد محسن الحمري محمد. حياك. سالي وانا في اليوم وياه عجزت حبيبي. اول مساكم الله بالخير جميعا والشكر لكم على حضوركم شعراء وفنانين ومثقفين كلكم يعني حضوركم يعني جمل ثقيل يعني فخر ثقيل يعني شعريا الله يجزاك والشكر لمركز عبد الرحمن كامل الثقافي والشكر موصول للاخت الشاعره علياء حسن على جهودها في احياء الامسيه وتنسيقها. بقول الشعر تاريخ والتاريخ شاهد عيان. الشعر تاريخ والتاريخ شاهد عيان يمجد اللي رقى عن كل من هو ضمن والدره اللي تعلت فوق صدر الزمان. الشعر لا من طراها صار اجمل لحن بحرين بس اسمها يعني شهاده ضمان ضد المعادي وفي وجه البلاء والمحن يلمها المجد بيدينه بامن وامان ما كنا هلا بارض الله جنه عدن من ماضي الوقت تتحلى برفعه وشان وتبحر بتاريخ الضارب بعمق الزمن وبيدين قايد محنك ما يطيق الهوان عن وجهة العز يسهر ما يغمض جفن حمد بمدحه عجز حتى بليق اللسان والكل ينشد عن افعالها بسر وعلن وبيدين قايد محنك ما يطيق الهوان عن وجهة العز يسهر ما يغمض جفن حمد بمدحه عجز حتى بليق اللسان والكل ينشد عن افعاله بسر وعلن لانه ثبت في مواقف تربك الاتزان وصارت بعهده
بلدنا للمعالي وطن، ولأن والآن بعيوننا ما هي مجرد كيان، هي روح، والروح ما تنسام بقلة ثمن، تبقى وترقى وتتسامى بأعلى مكان ما دامها روح تبقى لو يموت البدن. سلام. ويموت البدن صح حسان أبو حمد خلاني أنسى كلامه لأنه قاعد يشخط على الورقة، لا تذكر لا تذكر، فشخط حتى على اسمه. حضورنا الكريم نختمها من حيث بدأنا مع شاعر وإعلامي بدأ كتابة الشعر منذ 2005 وله العديد من الأمسيات الشعرية، شارك في العديد من الفعاليات الأدبية والشعرية منها مسابقة نجوم القصيد على قناة نجوم ومهرجان الثريا العالمي بالمملكة الأردنية الهاشمية والعديد من المسابقات والمهرجانات الشعرية داخل السلطنة، وهو عضو بجمعية الكتاب والأدباء بسلطنة عمان وله ديوان شعري مطبوع بعنوان الريح قنديل. رحبوا معي بالشاعر العماني المبدع حمد الدواوي. يا جميع فرد الشكر لمركز عبد الرحمن كانو، والشكر لشاعر علي حسن، والشكر لصديقي واخي وزميلي الفيصل الهنداسي على حضوره. بلا تخمين اذا تسال عن اجمل الارض هي البحر. يا سلام. ارتب بعض المتبعثر في اخر لقى بيه واقول اللي يخبيه العمر لا ما عرفنا له، وغطي حلمي الواقف على بابك حنين وفل وجيبه من يدينا دون ما اسال عن احواله، وهندم لحيتي رغم ان قلبك ما في عمره مل، وسكر قلبي واطلع حزين الاخر الصاله ترى باقي على موعد لقانا ساعتين، وظل يغيب وبنت فارق بعدها كل واحد في حاله. عجزت تلقى سبب واضح وانا المملي بليش وهل، عجزت ترفض طلب جارح وصلني داخل رساله، جلست وداخلي زحمه حكي، صمتي عجز يبتل وصوتي به افا تملاه لين تقيد عباله، تركت اخر احبك تختلط باول عتاب الحل، تركت آخر أحبك تختلط بول عتاب هل، ومديت النظر لين العتم تطعني ظلاله، أنا جاهز أنا جاهز رغم إني تمنيت لفراقك حل، وأقول في داخلي للحين فال الله ولا فاله، وكل اللي بقى في داخلك مني يا ليت يظل على بال السوالف ما بتوقف يوم، فطلاله حزين وقلبك الوافي تأخر، حزين وقلبك الوافي تأخر يا عساه علي، يرتبني مثل ما هو يحب في داخل سلالة، ومرت ساعتين وصارت اللحظة حنين وظل، فتحت الهاتف وكانت أحبك داخل رسالة. صح الله إصالك وحسين عندك. هذه قصيدة موجهة إلى الشاعر راحل حمد خالوصي. طلع حمد خالوصي شاعر وناقد عماني، توفي في شهر أغسطس في 2015. النص الأول إلى حمد خالوصي في حياتي. الله آمين. يا صاحبي نكذب على بعض بنزاح ونقول للأشباح هالعمر مزيون، نصحى نوزع جرح ونجمع جراح، والنوم كان لا شيء في كان بيكون، مثلك نبي من قبل لله قد صاح، السجن أرحم دام بالطيش يدعون، من قال الخارج من السجن مرتاح، في كل حالة أنت مسجون مسجون، في عنبرك ما بين قضبان وتراح، أو في حياتك وسط تمريغة ديون، سجنك كبير وسقف أبعد سما لاح،
ما هو مجرد طوب بالحزن مدهون في دمتي لو جبت مليون مفتاح بواب حارتكم على الفقر مدفون خلف مثل وحدي اشتعال بالأرواح أغنى من أحبابك بدخان غليون من فاي في فكرة تحلق بالجناح عمرك سمعت الوعي بالقيد مغبون يا صاحبي نكذب ونكذب والإشباح تسكن بقايا العمر في بيت مسكون تسكن بقايا العمر في بيت مسكون صح صح الله صح الله صح الله إلى حمد الخروص مرة أخرى لكن في مماته بيني وبينك مسافة من دعاء من يعمرها إجابات ومدد يا مسافر في يقين الأولياء هل وصلت لفكرتك ماذا بعد هل تشبع هاجسك بالما وراء بانسلاخ النفس عن كبت الجسد هل تحب بعد براح الانزواء على لسان الناس العين الحسد بعدك تحبها وتحبك على السواء الصبيخ اللي تغشت بالكمل الصبيخ المريضة بعدها أول حبيبة بالمساء من كذا عرسك تزفك للحد ينشغل تفكيرك في لحظة صفاء بالكتابة الخالصة لوجه الأبد والقصيدة تجيك من فرط الحياة بعدها تزهر حارتنا برغد تفتح الأحضان للمدح الهجاء لو تكون في دور ناقد منتقد تنصح اللي يقصدك كل ما تشاء كن في وجه الريح وحدك الصمد تذكر أعمال العظيمة بكل وفاء لو يعلق صاحب في جوفك كنز نزدح المقام كالعادة بغناء حزن أصحاب التكاسي الزبد تنتظرني بشوق أصعد السماء كلما السجن الصغير أصبح بلد أسئلة تطري في بالي ولا عزاء للي حبك في حياتك وابتعد أسئلة خرصة كثيرة بلا انتهاء من يجاوبها بذلك يا حمد صح الله يسامحك أبو جميل إيش بتسمعنا؟ والله علي يجيب الطاري على طول يعني قالت تكاسي وأنا عندي نص هنا على تكاسي بس ركبونا معك طبعا معظم أهالي المدينة يعملون سياراتهم الخاصة في هالمجال وهذا النص كان وليدة لحظة أقول لي كم ليلة في الغياب أرجع من الدنيا من الليلة المعتق بالثياب أفك باب البيت في لحظة تعب أبوس راسمني أسلم على العيال وارمي على شماعة الليل بسدي وشم في راحة يدي عطر نسيتهن على خمسة ريال الله كداد أسافر مصر أنام في ليبيا وأصحى في تونس وأفطر في لبنان وأتمشى في فلسطين الجريحة إن شاء الله كداد أغني للعراق شودة السياب في بغداد قبل أسأل عن الذباح قبل أعرف ذبيحة كداد أعانق سوريا وأسمر مع صنعاء على شاطئ عدن كداد أمر النيل في السودان وأتوضأ وأصلي في المدن كداد أسبح باسم رب الصبح في اسطنبول وتصوف بباكستان وأقرأ ما تيسر من حياة الناس في الشيشان تأسرني حياة الناس لكن في مراكش يكسرني الوطن كداد في ساعة زمان أطوف نصف الأرض أتعرف على نصف الخليقة دون ما أحس بتعب من غير حس بأي ضيقة كداد في ساعة زمان أعرف وش الإنسان وش معنى يكون الله كريم وش الحياة بلا حبيب هذه القصيدة تقول ذكراك ما تمطر ولا تترك النسيان يعذر
ذكراك ما تمطر ولا تترك النسياني عذر. كم مرت الأيام وعيوني تنام ولا أنام، آمنت بغيابك ولو فجأة، وبعضي ما قدر. هذا هو الموت الطويل يعود ويشيب الكلام، أخاف من خوفي على الباقي وأخاف من القدر. يا رب أنا عبدك فلا تلحق ضمى نفسي ملام، أركض وهذا العمر يتركني أضيع بلا عمر. لولاي شاعر قالت الدنيا على مثلي سلام، أقرأ ملامح كل شيء حي فيني ما شعر، لين القلق يكبر ويزرعني على جفون الأنام. هذه حكاياتي، هذه حكاياتي، قصايد ما لنا عنا مفر، لا حب لا منفى ولا حلم، وصباحات وحمام أموت من ثقل الكلام الخايف وطعم السهر. أو فكرة إني جيت للدنيا قبل مليون عام، للذاكرة جلاد يا ربي وسجان وسفر، محتاج للنسيان لو لحظات عن هذا الحطام. بعضي رفض بعضي وكان الشعر من فاز وخسر، راسي من الأصوات يملاني زحام في زحام، مالي من أيامي سوى وهامي وأنا مالي أثر. لولا شاعر خوفي من الجاي علمني الكلام. الله يسامحك يا ابو تميم، ابدعت. قبل لا يروح الميكروفون عند ابو حمد، لان عارفه دائما سباق بالخير، انا اوجه كلمه شكر لجميع الحضور من الشعراء والادباء والمثقفين ومن يقول ان الجبال لا تلتقي فقد كذب. اليوم احنا نشوف على مقاعد متقاربه جبال وهامات في عده مجالات ادبيه. حياكم الله ونورتونا. ابو حمد شو سمعنا؟ ابو حمد نبي غزل يا ابو حمد. الجماعه كلهم حزينين. ما بيحزن ولا بيحزن ولا رجعهم ولا تعرفون بيحزن. الجو كأنتم واحد ماشي. أنا حزين وأنا صار الحين حسيت إني حزين. حزن يا أبو حمد حزن. خلني أكمل على الدرب، خلي أسخن الجو بعد. أقول التوكل على الله في الدروب الطوال. التوكل على الله في الدروب الطوال يفتح أبواب ما كانت بتفتح معك. يا بني آدم الدنيا قريبة مآل، خلها درب لدي ربك ترفعك. من غرابة تقلبها لها ألف حال، لو تراقب تبدل حالها تفزعك. يوم تضحك بوجه وانت مع حدال، ويوم من دون سبب الوجه تصفعك. أبهت ألوانها يغريك نحو الظلال ويسرق الفرح من فمك ومن مدمعك. أبهت ألوانها يغريك نحو الظلال ويسرق الفرح من فمك ومن مدمعك. كل شيء في الحياة يشير للارتحال، ونفس الأشياء تحاول البقية تدفعك. مثل صارت منظار تدثرك بالوصال، ناس تستقبلك أو ناس تودعك. تعرف الفرق لأن هانت عليك الرمال يوم تصرخ وأقرب شخص ما يسمع. أبهت ألوانها يغريك نحو الظلال ويسرق الفرح من فمك ومن مدمعك. كل شيء بالحياة يشير للارتحال، ونفس الأشياء تحاول للبقاء تدفعك. مثل صارت مطار تدثرك بالوصال، ناس تستقبلك أو ناس بتودعك. تعرف الفرق لأن هالت عليك الرمال يوم تصرخ وأقرب شخص ما يسمعك. قدم الخير وتخير وسوق الجزال قبل تنساق وتعود إلى مرجعك. أنت أصغر من أنك ترتقي للكمال، وأنت أضعف من أنك تثبت بموضعك. لا تكابر وتتعدى بلوق المحال، خل طبعك على الفطرة وفي اللشرعك. الحياة اختبار وكل شيء للزوال، مثل ما جيت خالي خالي ترجعك. لا تباهي بزين ولا تفاخر بمال، كل شيء غير طيب الذكر ما ينفع. أقول ما هو بتدبيري ولا تدبيرك، نعشق بعض هذا قدر وتقرر.
لو ندري ان سيرك يعاكس سيري نلبس قلوب عن الهواء تتزرق. ما هو بتدبيري ولا تدبيرك نلبس انا ولا ما هو بتدبيري ولا تدبيرني عكست القافية. متواجد اقول ارجع لها. اقول ما هو بتدبيري ولا تدبيرك نعشق بعض هذا قدر وتقرر. لو ندري ان سيري يعاكس سيرك نلبس قلوب عن الهواء تتزرر. ونجيت افكر في رجاء تنويرك ابقى من هموم القيود اتحرر اجهز اسبابي لجل تحذيرك وبامرها ولا تمرر. وشلون اتجرع على تدميرك وانا اخاف من العتب تتضرر. عرفت غيرك وابتلشت بغيرك والعذر مهما كان ما يتبرر. برغم ما عانيت من تكسيرك انت بحياتي شيء ما يتكرر. هذه هدايا اليوم سعيد طبعا. ارجعكم شوي للجو السابق. حزن. والله ما حزن حزن لكن يعني حزين على الشعر والشغل وحزن لكن حزين. بعدين ردي على زين. خلاص طيب. ليل ويسيل الصبح يرك الخلافة والأرض فزت تلبس الضيج الباب مرت بعيوني في سديم المسافة ما به سواي وأجرد البيت أصحاب قلت الطريق اللي نحبه نخافه زاد العطش له ألف نابل ومخلاف بحر الرمال اللي يخون بوفافة يرمي خواصر فجرها شوك وإحراق جسمي إذا ما الشمس تطعن غلافة ينزف ظلال صفحة الأرض تنساب هذا العمر هذا العمر جذع شكى من جفافه لين انعمى شوفه على طاري احباب وهذا المدى موتي نهاية مطافه لكن بمشي يمكن الوقت كذاب الغيم عن شمس الظهر كان غافه ما بين خطواتي نبت شيح واعشاب قلت تهدي الصحراء لحضن الخرافه شفت السراب وقالت العين كذاب شف موتك في كثبانها موت تافه وصل النهار اللي انكسر بيد حطاب رمح رماه الليل والكل شافه هزه بصدر الشمس عاري ولا تاب موسم حصاد الضي ساعتك طافه القى فراشه تشفك طارت اسراب عاشق وهذا الموت يركب خلافه وريح تخيط الرمل لجل المدى ثياب وريح تخيط الرمل لجل المدى ثياب صدتك غير وطاري وصالك على الولهان غير واللي يحبك ما يبي غيرك لو انك تجرحه صدتك غير وطاري وصالك على الولهان غير واللي يحبك ما يبي غيرك لو انك تجرحه ان جيت له بالعشق ابشر سرك الغالي في بير ورحت عنه بالهوى نبضات قلبه تفضحه يلي تفر عنت بغلاك ولك يصير ما يصير انطرك صادق بالعشق ولا تعال المصلحة صاحب ما تفرق ترى عنده هوشمية كثير لو تنهمر له بالوصال ومن بعد تذبحه أبي أعتذر لك لو خطيت بحقه قلبك كبير أصلح خطاه ولو تبي ما تسمحه لا تسمحه كان يتمنى لو جمع ما بينك وبينه مصير لكن مدامه ما قدر يوصلك حاول تفرحه اترك عيونك له فضى ويصير قلبه فيك طير لو للبعاد جناح امنح له يدينك اجنحه لو للبعاد جناح امنح له يدينك اجنحه لانه مسيره يبتعد عنك وله قلب قصير حاول تجامل دام نار الهجر لازم تلفحه اهدى لك اصدق ما كتب من شعر لعيونك سفير اللي تبيه اتركه واللي ما يعجبك امسحه لكن تاكد رغم كل البعد طعم الوصل غير قلبي يحبك ما يبي غيرك تستمر على الحزن؟ لا مو بوايد وحسين أحسن والله القصائد الغزل يعني
ما قبل 10 شهور. شو سمعنا؟ ما صرت اذكرها يعني. كل شيء منك جميل. انا ذكرني عاطف بس لما قال 5 ريالات بقصيده معي. كنت اذكرها اسمها نص ريال يعني. يا سلام. مع فارق العمله نص دينار بحريني يعني. يا رحمه وان بطي اغنى اصحابي عسى تلقين. يخبي داخل جيوبه فواتيره ونص ريال. في حيلتنا لقد امضت مع دعوات ناشئين. مآسينا واحلام كثيره بس طويله بال. وتساليني سنين اربع مثل حمار راحت وين؟ تحسديني تحسديني على 200 للشقه وكيف الحال؟ بس احبابك كثار انطحت توقف وينهم الحين؟ يذكروني اذا مت وبكت بخزانتي اسمال واشعارك جماهيرك حشا ما فات هذا القيم وهم هذه الكتابه تنسي لو مرهم طبال تساليني وتساليني ويمر من بيننا لسنين تساليني وتساليني وتمر من بيننا لسنين ونتامل اسامينا تجيها ريح او غمال يغرق ثلثها منا ويطفو الدين للثلثين يا رحمه وش بقى منا وفينا لان ابوها المال يا رحمه وان فضي اغنى اصحابي ترى تبين فواتيره وابوس ايديك لو حصلت نصريه. في نفس المكان هذا كتبت قصيده اخرى المكان اللي مكتوب في قصيده نصريه. وين المكان لازم نعرفه؟ هذا مقهى والله مقهى حزين جدا. نص عنوانه محتاج ابتسامه سؤال يعني محتاج ابتسامه. الله يعزكم هذا حوارية بين كاهل يعني كاهل مسن وبين طمامة. فهي تقول لك بداية طمامة يعني وانت تفتح كيس حظك دوم خايب قول باسم الفقر جيتك يا طمامة جيتك وكلي من الصهدات دايم ساب مني كل معنى للكرامة من حنينك ما هو من ثقل المصايب غير اني ما شفت حول استقامه من صغر سني ولاحلامي ضرايب مدري يدفعها لمن واشكف منامه من صغر سني ولاحلامي ضرايب مدري يدفعها لمن واشكف منامه عشت عمري فيك وسط الناس غايب من سالت في يوم محتاج ابتسامه عشت عمري فيك وسط الناس غايب من سالت في يوم نحتاج ابتسامة كل ما نادوا بطرف العين سايب أبتل عريقي وأتأمل غمامة يا وطن كل الفقارة والنوايب كم على هالحال نتبادل ملامة ما اتفقنا للأبد نبقى حبايب منه فينا خان وتغير كلامه أدري إن من طول الغيبات جايب الغنايم وانت توعد بالسلامة جيت لك من آخري محتاج ثايب يستلد من حطتي طعم الدمامة روحت عنك مثل ما جيت شايب ينتظر موعد مؤجل القيامة. ما ذكرك بشيء ولا؟ لا جاهز شيء؟ لا بس واضح انهم شعراء طحرانين. هذه القصيدة تفعيلها اسمها سفر العيون. قريت في سفر العيون إن السما ممكن تكون ظل العريش واللي ضحكت ممكن تكون كل شيء من حوله محال إنك تعيش. وأذكر قريت إن النساء موال يمتد أغنية تمتد أراجيح وحياة لا يمكن أن أمي تكون إلا أغنية من ماء ومن ليل وصلاة. عن مين يا سعن الكلام؟ عن مين يا سعن الكلام من بين كل الفاتنات اللي ركن قلبي كما لو كان سور الحاضرات بلا حضور الهاربات في كل ذكرى غالية حزن وسرور الذاهبات من الحمام العابرات اللي خذن عمري وضاعت في السحاب. أدري وش الوحدة
وش الممكن يصير ان جاء على بالك تنام تغرب عيونك في الظلام تتامل السقف البعيد لحيرتك من يا تراها ما نستك من يا تراها ما نستك من دست اسمك في دفاترها وفي القلب حبستك من يا تراها ما نستك من دست اسمك في دفاترها وفي القلب حبستك من تجمع اشعارك صورك اخبارك افكارك وتتبع اثرك من يا تراها تلبسك سلسال وتشيلك عطر من يا تراها تحتريك في كل مقهى كل شارع كل سطر ادري وش الوحده وش الحرمان وش ممكن يمر من السنين ان قلت مين نبي نلطف الجو شوي نبي نسبق محسن يلبسك الازرق يلبسك الازرق وفي شعرك يلوذ السواد كانك الفجر في ساعه سحر فارقه صحبها الورد في خدك وهب البراد في معروقي وقطرات الندى غارقه صبحك بالخير صبحك بالخير والدنيا جهاد وحصاد وجر المساكين ما يدري عنه سارقه لكن يدري وش اقرب ما تكون البلاد من ضحكه في عيونك توها وارقه ما مر فيها ما بين انعاسها والرقاد رجل وتردى عن الطيب وعن مزارقه ما مر فيها ما بين انعاسها والرقاد رجل وتردى عن الطيب وعن مزارقه ورموشك عباد تصلي رب العباد في ليل والشمس فوق صفوفهم شارقه ولا سمع شهريار ولا حكت شهرزاد عنها وهي في خيالات المشر مارقه ما لضحى لو تمر في نحرك امتداد وانت قواي النفس البعضها حارقه تلفح جبيني تحت فوح وهجين الرشاد وبمفرق النهد ظل ونجمة بارقة عيت معك تلزم النفس العوب الحياد أهب ياهي تقل ما كنها مفارقة هذا وانا عيني بعينك وقلبي جماد وظنني من ذوات الأنفس الخارقة تنازعتني مشاريها الرضا والعناد وانا توحى الرعادك ورا بارقة كنك ولا استغفر الله في مجاز في مجاز المراد باب من ابواب جناته وانا طارق صح الله لسانك ابو حمد ايش بتسمعنا في اي بحر من بحورك راح تاخذنا ربوني يا جماعه ما ادري قلنا غسل قالوا خربنا الجو قلت حسب كل شيء ممكن زينها يلا الله يقول لي عندي اقول اكبر وتكبر معي الاحلام اكبر وتكبر معي الاحلام اللي باهمال اعلقها على جدار الظروف اعوام حتى ابوها تحيل رنقها العام اجلتها العام هذا وقررت اطلقها دام الوعد لسه ما قدام طموح عيني على زرقها كان الوعد لسه ما قدام طموح عيني على زرقها وكان البلا سرعة الأيام الأيام يمديني ألحقها لأن الأماني لها أقدام أبواب الأمجاد بطلقها بعيد عن ثرثرة الإعلام وإعلام ما عدت أصدقها أبعدت نفسي عن الأوهام وعن كل أسباب ترهقها وطلقت بفجوجها الإقلام تأتي بمطاط مورقها قبل الفجر يزبر أنسام وتغادر الشمس مشرقها العمر ما ينحسب بأرقام يحسب بأمجاد حقها أقول جات تتمايل مثل مركب سرى والموج هادي الله ليه عندنا من أعمق معك على طول أخذني قصيدة عليك بالتعبير خلي التعبير لك طيب أقول جات تتمايل مثل مركب سرى والموج هادي انفلت حبله
من المنساه وتمرجح بعدها مثل ما النسمات تتذاذب معه رايح وغادي خسرها عند حركتها كانها معانا تسدد. جات تتمايل مثل مركب سرى والموج هادي انفلت حبله من المنساه وتمرجح بعدها مثل ما النسمات تتجاذب معه رايح وغادي خسرها عند حركتها كانها معاند جسدها واثقه تمشي توزع من دلعها لا إرادي لا تثنى عودها والشعر يتناثر بيدها كأنها تعزف على ألحان يعزفها عبادي وكنا بونو غاب ألحان تمشي توزع من دلعها لا إرادي لا تثنى عودها والشعر يتناثر بيدها كأنها تمشي على ألحان يعزفها عبادي وكنا بونوره بألحانه وإبداعها قصدها من بلاد الحسن تقطف زهرة من كل وادي جمعت لضاد من دق الخصالة ومرقتها ماخذه طبع الحضر معزوج بسلم الوادي كأنها موضة جديدة مجتمعنا ما أهدها بين ربات الحسن تقبل بموكب غير عادي حولها واجد ولكن كأنها تمشي وحدها لو نيوتن شافها تكذب بشكل اعتيادي كانت التفاحة وثنى عليها نظريات صح الله عزانك يا أبو حمد صح عبدالك بورين البيتين اللي نسيتهم حق أحدى حق مكتمين المرة الجاية غيروني مكاني يا أخوي حزمة ليش أخوي بعد هذا يكره الجو علينا وخلاص يعني ما يصير هذا الشيء كيف يا أبو حمد ما يصير يا أخوي كلا فيكم يا جماعة هو هو يخاف من الأنصاري ولا كان عنده رزق أنا بعد هو ما طلعكم للغزل أرجعكم مرة ثانية للجو وحيد إلا من الظلمة ووجهي وثمد النسيان معي طعم السوالف في غيابك فارع أحزاني ترتل عيني أسفار الرجوع الأخرس البيبان طلع شوك السهر في محجري واصفر تجفاني ووسط ليل ذبل عبره غافل قبضة السجاب تنزل كأنها صوت الحبيبة داخل أذاني وأشهد ألقى صلصالي تمتم يشتم الجدران ويشتمني وأنا المسكون هز أكتاف حرماني نطرتك من هنا لآخر قصيدة وانكتب خذلان وفيني ينسد الشال الظلام ويخنق ألواني رخصت الشمع في عز السواد وطعنة الحرمان هديت النوم لعيون السهاد وقلت ما جاني عجنت بتربتك ماي الضواحي وازهر الرمان حنيت الهامتك كل الظروف اللي تحداني وسال الحزن غصبا عن عيوني وانكسر إنسان عجز يفهم لهذا الخنجر وسادية الجاني عجز يستر أصابيعه فاه وعاش به عريان عجز ليموت ما يدري من اللي يكره الثاني عجز تقبل يكون الوهم لأحلام العمر قضبان لذا أشعلت في يابس حضب ذكراك عيداني تعلق واهي عذارك على شماعة الحيان ولا تورق غصونك بالغلا مرة على شاني سحابك مر لا أرض استفادت لا نفاف أهبان وراك يبلل عيوني جفافك وانت خرجاني أبرحل والمدى وجهي تميم الدرب النسيان طريق وقبضتي للريح تسربني من أحزاني طريق وقبضتي للريح تسربني من أحزاني يمكن نرجع للغزل بس بعدين لأن شكل محمد نامي علينا يعني على الأقل عندي واحدة وأخليها كارت جوكر يعني أخليها على الورقة رابعة جوكر أحمر أنا أخليها سيدة عمري هلا لا مو غزل أكيد مو غزل إذا سمعت للأخير أكيد مو غزل سيدة عمري هلا يسعد صباحك أسرجي خيل الضيا وزي عيوني اجمعيني في سلال من رياحك وانثريني طيش يا أجمل ظنوني ومنحيني فرصة أطلق سراحك غيمتي أنتي ولوحاتي ولوني طيني المزروع في
في برواز ضاحك دهشة التخمين حتى في سكوني عطرك الوافي دفا أبيض وشاحك لمعة شغابك عساهم يذكروني جد لي بالدمع صوتك في صياحك كوني الأنثى أو إنك لا تكوني بس لا تنادي حمد تصحى جراحك بس لا تنادي حمد تصحى جراحك وتذبل أهدابي على ضفة جفوني عاجز افتح صدري الوافي رماحك عاجز افتح صدري الوافي رماحك عاجز أكثر ألقى ناس إن يعرفوني عاجز أكثر ألقى ناس إن يعرفوني للعتب في نظرتك خلخال باحك ارفعيني للسما وردي بدوني فاقدك يا حلوتي فاقد مزاحك فاقد أكثر عجزك في مرة تخوني اترك البرواز مديلي جناحك رفرفي برمي على صدرك طعوني حلقي في الريح أنا بطلق سراحك ما أبي أحبس أنا الغيم في عيوني ما أبي أحبس أنا الغيم في عيوني بعد حزين وصل آخر شيء إذا كل شيء من الجميع ما عندنا حد نكتب له يعني كل هالحزن تكتب لنا قصيدة بعنوان آخر أغاني الماء القصيدة مستوحاة من ثلاثية الروائي المغربي محمد شكري الخبز الحافي والشطار ووجوه تحديد وجوه يحاصرني الحلم واصحى اسابق نفسي المرايه وطالعني كثير كثير الاقيني مثل ما نمت ما تشبهني يظنوني ولبش داخل عيوني وبعذر ما عرفوني عسى القاني واحد غير ولكني مثل ما نمت او اردى واتعب ثم اوقف واستدير لاي شيء اخاف اصدع ولاني بهالعدم إنسان حي أسارع ألمح الشارع تركت من الذعر بابي شبيه الكل ولا مروا من أرفابي سوى هالظل أمد خوفي لسابع باب وأقول إن الوعد كذاب وكذبني إذا سرتك أكذبني وتك تك تك طرقت الليل في ساعة ظلام ما حشمت مسعاي تجي مناي يغمد ماي يقطع دربها الساقي وانا ويني انا مالي انا في هالتعب منفاي ترود الحلقه اسئلتي ولا تدري باعواقي اجر ديال احلامي وحيدا والحزن شواي وقرب من اصابيعي سؤالا من هو الباقي وفكر في جواب صعب اكفر به عن اخر صبع واترنح لبابي وادفر بكوعي يفز كل الغبار من الأثاث الفاقد رجوعي أكحكح وانفض نعاسي قبل ما اليأس يرتب احتمالاتي وتنعاد التفاصيل الصغيرة المزعجة من الأمس ورتدها كثر ذاتي وتضيج بالجهات الخمس يمتد الصبر لقصاي وأخلعني على فال الفرج ويمل مألاقي وأتصعد في آفاقي بعد ما امتلي بذكراي اطيح ابكي من الماضي اطيح ابكي من الماضي ويصير الوهم افاقي اراود سقف افكاري بلل عن حيره المنساي انام ايدي خلف راسي وساقي تعتلي ساقي اطش بلا حلم وبلا مرايه من دقيق الصمت الاقيني مثل ما نمت او لا لا مثل ما قمت يمروني الظلام الضي وشي ثالث من لا شيء وحولي دوم ما تتحرك الأشياء قبل أو بعد سوارز نامة تنحب معي وحيا ويموت الوعد كبرت وانت يا جاري بقيت الجاهل المعناي صرخت كثير لين اني هديت الريح أبواقي أغني لك نشاز وما ضبطت إلا أنين الناي تفح الروح من بين المسام تفارق أعماقي وأخر ساعتي أربع دقايق لا حضر متواي وأخر ساعتي أربع دقايق لا حضر مثواي أعيش بها الفصول اللي خلت حظي
وترياقي أشيعني بلا موكب سوى ظل يعده طاي متى ما تنتصف الشمس يسقط آخر أرفاقي أمر أبوابي السبعة شريب أتأمل في مناري كذا لله مكان مشيت ناسي نغمة السامية. قصيدة مهداة شعر جميل حبيب محمد آل مبارك بمناسبة التقانة بعد 10 سنوات. يستاهل يستاهل وجميل. لو يموت الليل قصيدة بعنوان لو. لو يموت الليل لو يبقى الصباح هي مجرد لو تمر حلم الفقير يعني كل الناس تذنب ونباح ان يخط الصبح في وجه الحصير مات لا ما مات فيني مستراح الا هذا الوهم من يومي صغير وين ما يمنت صلت هالجراح فوق ظهري ركعه الذنب الاخير يا بلادي قيدين الا سراح وصلبيني شمس في عيون الضرير وشفيد النور والعتمه جناح انكسر لجل الاماني ما تطير يا ضحكتي ما حركتك للمزاح لكن الدخان يخفيني الكثير كم رسمت القرش في كفي وراح كم نفاني العمر دردوني القصير كم وكم ذابت صرختي في الرياح واشتكت آذان قدراني الفقير راح ولكن امانه للصباح لو تصحي لو من حضان الفقير. هذه قصيده في احد الشخصيات الفنيه اللي اثرت يعني في حياتي قصيده في الفنانه الراحله ستة وكلثوم هي لها طوط يعني انا كتبت قبل القصيده لطالما كانت الدنيا في نظري كأم كلثوم وكنت انا فيها كمحمد القصبجي. تقول يا رب سكن شياطيني مساكنها يا رب سكن شياطيني مساكنها في ليلة شكل هذا الشعر مكتوبة في ليلة خافها من كان يأمنها أبعد من الذنب فيها طارية التوبة ماني مسجل علي ساعة منها ماني مسجل علي ساعة منها حيث إنها من عتيم العمر محسوبة ليلة من الفيل ليلة كنت ساجنها في بير ما ذاقت الوراد مشروبة صوت أم كلثوم وحده من محاسنها إذ فيه من حب يعرف فيه محبوبة تصب حلو السنين بسمع مدمنها ولا عليه انضمى وانطالت دروبه لو الذي ما درى عنها درى عنها سمى عليها جروحه وأكبر عيوبه تختال من بين أغانيها مفاتنها ملاك وتشيطن الألحان بعجوبة يحدك الوجه بعض أحيان ترى احنا من فايض الحب طبعاً هذا من زود الحب احنا مشكلتنا عارف ما نعرف نعبد من فايض الحب وانك عاجز صوبه اعوذ بالله من اه تجي منها لا تلا ترشد طلوع العوج مغصوبه تشب في عوشة الروح ويطمنها ان المفارق شتاء والنار مشبوبه شمال الاحلام غرب القلب موطنها يمتد فيني سهرها مسبل ثوبه من ابيض واسود الصوره يلونها حزن لها مستبد ويقطر عذوبه من ديلها ريشة بيضة تدوزنها بين الهوى والهوى متفرد اسلوبه لطالما كنت غاويها ومؤمنها وهي ورا كل ليلة شعر مكتوبة. أنت فيك تشوف في عيني وتسمع من شفاي أنت فيك إنك تحس أحياناً وتغلق علي بس أنا ما عاد يكفيني أو يشد انتباهي صوت إحساسك ولا يملى الهوى خالي يدي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي ليش بعد الطيش كل اللي معي يصبح علي
استبقت الرمح استبقت الرمح ودميت الجراح بقلب ساهي واستفقت من الندم نسيان وجروحي ندية لا تمهجحني على حبل الأوامر والنواهي كل نفس ضيعة في ذاتها نفس عصية كان يغنيني على الدنيا حجاز وكاس شاهي كان يشبعني منشها ما بها ضحكة هنية يا سقى الله السنين اللاهية بين المقاهي والملاعب والأغاني والمسايير أضحوية واظما روحي على قلب خذاها مثل ما تستميل الله أدنى بسمة وأبسط هدية. صح الله لسانك أبو تميم. أبو حمد غزل؟ أنا ما لي غزل. أقول لا يحزنك بعد المسافة بيننا لا يحزنك بعد المسافة بيننا دام القلوب أقراب في عسر ويسر لأن ما حصل وصلوا لقى بيدينا نبني بعض الحلم اللي قاعد جسر اثنيننا أسر العشق واثنيننا لزوم نتعايش مع ضم الأسر الصبر ما غيره لباس يعيننا لطالت المدة بهالوقت العسر يأتي الفرج بكرة ونطلب ديننا بطيب أو نسعى لأخذه بغسر ويرحل قطار العمر مع حسنيننا وضيع أيام من سمانا ينحسر ورغم الظروف الموجعة يا زيننا نأمل ونستبشر بمستقبل يسر لو القدر يأتي حسب تخميننا كان قلوب العاشقة ضد الكسر. والجور ومنسي ومحتاج لك حيل لا تعتذر وتقول قدر ظروفي أعيد الجور ومنسي ومحتاج لك حيل لا تعتذر وتقول قد ظروفي لو كان لي قدرة جنيت المحاصيل ولا يطول عند بابك وقوفي علق على شماعة الحظ منديل متبلل بدمعات خوفك وخوفي كانك مثل حالي كرحت المراسيل وشوقك يحدك كل ليلة لشوفي افتح أزالير الصدر للتعاليل واطلق هموم سنين تحمي كتوفي البرد وضيوفك مع وحشة الليل اتمكنوا بعدك وصاروا ضيوفي حاولت دونك بالصبر عد الميل واشب قيفاني ودفي كفوفي ما حدني أخير واترك بالسيل إلا غلاك اللي نمت وسط جوفي أنا ناقص دابل على رفة الميل لا ميلة الريح تصبت حروفي. قصيدة القديم البدايات ماريا يا ماريا تعبت سبجتي المجفين رغيف وصال يشبع نهمة أحزاني أنا الواقف على حد القسى واللين أواسي ما بقى من جذوة إيماني تقول العمر ما يسوى بلا غالين تشيخ وتنطفي في داخل أجفاني تعبت أزرع وسط هذا المدى آمين تعبت أزرع وسط هذا المدى آمين ولا به فاتحة تصرخ في آذاني عتبت وكل ما أجلد صوت الوين بكرباجك يمر الصوت إنساني تبعت أخطاك لين أرداني التخمين على مرضاك ما يستوعب أشجاني جسد يحكي لظله عن قساوة الطين سجد يبكي ويلعن زلة الجاني مدام الجرح أدمن غرزة السكين ألوم النصر يوم يحس شرياني جفافي راود الماء غيبة الوافين وفافي حيل تضمى والمطر داني هديت لخطوتك خلخال من نسرين وفاسك يحطب الأخضر بوجداني كتبتك في قصيدي والخيال يدين لقيت اني نسجت بايدي يكفاني تناسى هالوجع من غيبه المجفين وما باقي سوى ذكراهم اوطاني ولا باقي سوى ذكراهم اوطاني. انا بين الغزل وبين قصيده ثانيه احبها وما اعرف ايش رايكم. الغزل اللي تحب جوك شكل الجو خلاص انشحن يعني ما في فايده.
خلاص إذا نطلع من جو الحزن شوي أكسر القانون يصير وين الله قاعده تبقى تسوي والله حياتي لكن راح تنبع في قصيده الشاعر لا انا الختاميه محضرها خلاص خلاص عبرنا على عبرنا رومانسي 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 خلاص لا طلبنا تفاهم انت واخويا تفاهم ما ردي ما ردي بنسوي له ترتيب بنسوي له ترتيب احنا الواسطه تمشي عندنا الجيو كندا يا خواجه جون في داخل خفوقي من سنين بنت ضاع بها النظر في لولها ومرجانها تقلب التاريخ وتبعثر حقول الياسمين هي مقامات الموسيقى وهي جميل الحانها اهلها من قله الاسماء يسموها نيفين وهي من البطرة تحب تعيش وسط جنانها تعشق تبهدل أبو خامس خفوقي بغمزتين وأنا من كثر الولد ألعن أبو شيطان جست كوفي من الجيوكندا على وجه حزين نفس تشكيلة جسمها وخوخها ورمانها ضاعت سنيني وأنا أسلك مسافات الحنين وهي بعدها تمشي بشاطي بحر طغيانها تلبس وتكشخ على الموضة وهي تطلع لمين؟ الدلع الحسن والرقة يصير إخوانها بنت من كثرة نحافتها تشوفني بدين وأنا مستغرب من اللي فصل فستانها كأنها من ثقلها كنز من الماضي ثمين مهرة ما أسلمت للمعجبين عنانها وكأنها من جاذبيتها لها سحر دفين في وسط ألماستين ما نعرف وزانها وكأنها هي ريحة الزيتون من بلدة جنين كأنها هي ريحة الزيتون من بلدة جنين وكأنها دولة تخطب ودها جيرانها فتنة الفيروز وأحلى من وصال العاشقين أغنية فيروز لا غنت على لبنانها جيتها شاعر رومانسي بين عسر وبين لين جيتها شاعر رومانسي بين عسر وبين لين أنتقي حلو الكلام وأنثرف بستانها أعرف شلون أنتقد فيها حياة المترفين وأعرف شلون امتدح حتى بياض اسمانها هو كذا طبع الهوى غلاب والعاشق رهين بس أنا مكسر شموخي في العشق من شانها ويا خواجه جون سلم على البرنسي سهنبين وقول لها الشاعر حمد يسأل على عنوانها هناك الترتيب على الواصلات خلاص ثاني يا جماعة بعد نسوي تصويت؟ ومد الغيبة كظل النحيل وزفرة الأبواب ونفتح الدرايش في انتظار الموعد المجهول وصلب عيني بعمي السكيك لرجعة الغياب على الله ما تخون الخطوة هو الانتظار طول ويسند ظهري جدار الحنين الكلمتين اعتاب أبيك تعلق أعذارك براويز وترد تقول بعد ما غيب ويعشب من كلامك صدري المرتاب يرتبني حسب ما يشتهيني حقيقة المعسول ولملم أغنيات الشوق ورد وصفحتين كتاب ولبس ما تبقى من ظنوني هل يقين حجول وراود غيمتيني عن مطرهم من يدق الباب عمر والوجه ممحل يلبس انفاسي عطش وذبول زرعت البال لجلك من سنابل صبري وما طاب سوى من جل غيابك ينحر الباقي من المحصول حسبت احنا اخذتنا الريح من ظل لطاف وغاب ورا سورة النصيب وما بقى بها قاتل ومقتول اثار الريح تاخذنا لجب العمر دون احباب تصب فراقنا وسط الشعاب المقبلات السيول انا الواقف انا الجالس على جنب انتظار يحرق الاعصاب اراقب ليل شارع مثل قلبي شاحب ومذهول اشوف الشارع العين ومصابيحه جفن وهداب تمنيته يدثر نفسه بصدري
وتطيح حمول تركت لغيبتك ظل النحيل وزفرت الأبواب وعندك هالدرايش لو ذكرت الموعد المجهول وعندك هالدرايش لو ذكرت الموعد المجهول. آخر شو يدوم على الزيادة يعني. بس عشان ما أودعكم حزن يعني جبت لكم قصيدة من الإنترنت. رحمة وش اللي زعل الشباب بغيابي سوى عصفور أحلامك ما قلت لك إني أحبك وإني أكثر ما قلتها يمدى ترحيق التوت عذابك قولي لطيفك يلتفت هذا أنا مريت أستغفر خيالاتك لملمت في عين السراب المهتدي لطلال أشباهك واشعلت شمعة هالمساء من طيف وجدالك متأخرة والليل يخلع سترته ناوي الرحيل ما جاءت إلا والعذر ملغي لأني المغفرة في عالم المجنون كل شيء ينحني بالمستحيل أرسم تفاصيلك لنفسي بالقلم والمسطرة دكتورة هنتي في العشق تدرين وش هو الدليل انك تداوين القلب دون الدواء والقسطرة عصفور احلامك نوافذ غرفتك صوت الهديل ما زادني في غربتي الا جنون وهسترة مليت اتجرع حزن وامشي في متاهات القتيل اتبع جنازة دمعتي بين العيون المكفرة راجع لانك ظلتي انغاض اطراف النخيل راجع ولكن احذري انك تجي متأخرة. شكرا جزيلا مرة أخرى لمركز عبد الرحمن كانو الثقافي وشكر موصول للأستاذ والشاعر علي حسن. أنا حضرنا نصوص كثيرة لكن طرى على بالي نص محسن ما شاء الله يقرأ من ذاكرته ما شاء الله يعني. ما شاء الله ترى لا ما شاء الله أنا بحاول أقلد شوي ربطنا التعميم. نص بسيط لكن أنا حاب أختم فيه. تقول فك سارير التعب في وسط صدري ليلة ما تشتهي وصلك بخيلة مو حرام أصرف عليك أيام عمري وزرعك في كل فكرة مستحيلة الحرام اللي يحترق في نار صبري شاعر شافك بلاده والقبيلة الحرام اللي يحترق في نار صبري شاعر شافك بلاده والقبيلة هات حزنك هات عطني إياها بسري في مدنه في شوارعها الطويلة وان غديت امسك يديني وانت تدري وش تسوي بأصابعك النحيلة. الله يسعدك أبو تميم وحامد ختمها بشنو؟ تحفظنا انا اخاطب انك دائما تختمها بمسك الله يشوف لا يقول يا رايح يا رايح المهم اقول لا تلزمين الروج فوق الشفاه يا سلام الروج يفسد لونها الربان لا تلزمين الروج فوق الشفاه الروج يفسد لونها الرباني احبها تبقى لون العفه لانه يرقص بالهوى شيطاني واحبها متورده ملتفه لأن بحلاها تستفز الحاني وتغريني أكثر لو تدير الدفة بالحكي كنا نفهمك شي ثاني سوالفك عالم خذي بلفة يمكن تهدي ثورتي وجناني لو كانت همومي تجيني صفة ما هو على شاني عشان أحزاني تبسمي بين الثقل والخفة عشان أضيع بعالم يكون ثاني تبسمي بين الثقل والخفة عشان أضيع بعالم يكون ثاني يا منية العاشق وقاية شفه الموعد الأول غدا ممقاني أفارق الضفة وعانق ضفة تجمع شتاتي في ربوع أوطاني اليوم تهديني الفرح والزفة في موعدك على النقاش القاني عذرا أنا عندي طلب ليوفة يا حضرة القرصان لا تعصاني النور من فضلك عشان يطفى النور نورتي بحسن جاني اللي جمع كل الحلا ويضفة من قاسي الدنيا إلى نداني من قبل تحجب تنقش كفة نقش خلاص بداخلي وحياني من عودها الراوي تقول مترفة وتقول من نحل الخصر فقراني واليوم حظي أسحبه وأدفه يا ما على بساط الفقر مشاني جاب الحبيب اللي تميل الكفة صوبه كأن القش في ميزاني جاب المشاعر داخلي مصطفى من بعد غيبة
يعتني بحضاني، ما هو براسم لون فوق الشفه، على طبيعه لون حضاني. سلام. مره ثانيه اشكر مركز عبد الرحمن كارو، اشكر الشاعر علي. انا ارتويت شعر حقيقه، يعني الاخوان علي وعاطف ومحسن يعني قامات بالنسبه لي، انا اتابعهم واحبهم واسمع شعرهم دائما، اني اكون معاهم في ستيج واحد هذا شيء جميل بالنسبه لي، اني ارتوي من اشعارهم هذا شيء اجمل، واتوقع انتم مثلي يعني عايشين نفس الشعور نفس الجمال هذا اللي اعيشه الحين. اختم بنص هذه اهداء لظلي اللي ما فارقني حتى بالليل، وهذا من وفاء يعني اقول فيها عبث. يا ظلي ترافق خطاي الاخر المشوار، عبث يا ظلي ترافق خطاي الاخر المشوار، انا حتى الجسد لو كان بيدي ما يرافقني، تعبت من الضجيج اللي اغلافه لحظه استغفار، تعبت من الحياد الصمت والخذلان يذنبني ابطوي الدرب، عالق في يديني النعش والمسمار، مسافه بين ميلادي وموتي اللي يراقبني، ابطوي الدرب عالق في يديني النعش والمسمار، مسافه بين ميلادي وموتي اللي يراقبني، وبترك ما تيسر من فراغ وبارد الاعذار وجرجر هالخطا لين الطريق بصمت يبلعني، أبد سوى البلادن يا ظلالي والمنافي ثار، ما بين الخطوة للشك في عيون الناس يوسعني، أبل قالي ترى برضا ولا يملك وفى الأشجار، عشان صرت له وافي طعنة غدر يوجعني، أبل قالي من آلاف السكيك اللي هناك أحجار، إذا ما طاحت أفلاكي تخاف بيوم تجمعني، تخيلك يا رمادي وش علي من الحطب بالنار، دخيلك يا رمادي وش علي من الحطب بالنار، شتاء يصدق من يدين الدفا والبرد يجرحني، تميلي أنا يا ظل ما شفت المواني تسعف البحار، رمت للريح يا مالي وأنا لليم يسمعني، تميلي صواري للجهات اللي تريد الثار، عيونك المراكب من رمدها حتفها يدني، معي هذا الجسد يا ظلي المملي تعب وسرار، عليه انه يشيل اللي بقى مني ويرفعني، عبث انك ترافقني، وصلنا اخر المشوار، بتغرب شمسنا والليل يركض، قوم ودعني، قوم ودعني، قوم ودعني. شكرا لحضوركم الجميل، اسعدتونا. صح على لسانك يا ابو ظبي، ربنا الكريم، وصلنا معاكم الى نهايه هذه الامسيه الحميميه. ولا يسعني الا ان اتقدم بالشكر الجزيل الى مركز عبد الرحمن كانو الثقافي على اقامه هذه الامسيه، والى الاخت والشاعره علياء حسن كل الشكر لهم على التنظيم والتنسيق الاجمل والرائع، والشكر موصول ايضا الى الحضور اللي زادوا جمال هذه الامسيه جمالا. والان ادعو أمين عام مركز عبد الرحمن كارو الثقافي الأستاذ عيسى هجرس لتكريم الشعراء، فليتفضل. مشكور. الشاعر العماني حمد البلواوي، الشاعر السعودي عاطف الحربي، الشاعر الرومانسي عفوا الشاعر البحريني محسن الحمد، الشاعر العماني علي الأنصاري، الشاعر
الإعلامي الصغير ناصر العماري. شكرا يا اخوان.